Hello les filles، اليوم غادي نوجدو les mini tartes باللوز اللي كيجيو vraiment كيحمقوا بهادو ديال بيم، كيتباعوا ب 15 درهم. صراحة زوينين بزاف. المهم غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الزبده، وغادي نحتاجو كاس د العنبه ناقص منه ربع، يعني كاس الا ربع ديال سنيده. غادي نخدمو مزيان الزبدة وسنيده حتى تصبح لينا على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نزيدو ثلاثة ديال البيضات وغادي نخدموهم شوية حتى يتخلطوا. غادي ناخذ اللوز عادي بقشرته، غادي نطحنوه. غادي ناخذ زلافه ديال اللوز، صافي، غادي نزيدوها على الزبدة والسنيده والبيض، صافي، غتعطينا هاد العجينة هادي ديال اللوز. من بعد غادي نعمرو les tartes ديالنا بالعجينه وغادي نزيدو عليهم من الفوق شي شوية ديال اللوز effilé وندخلوهم للفران. كيجيو البنات كيحمقوا، كيسطيو، ساهلين. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم.